رايحين للفلوجة على مكان محصل على كتاب غينيس للأرقام القياسية. أيابش حياكم. خذونا الفلوجة وياكم. طريق من بيتنا للفلوجة ساعة و20 دقيقة. وأسألكم سؤال، أصدقائكم بالسفرة مثلي لو أشوف لي غير أصدقاء؟ وصلنا لهاي المدينة الجميلة الفلوجة، ترحب بكم. طبعا مو بس السيارة خلصت بنزين، احنا هم وصلنا للفلوجة وخلصنا بنزين. وقبل ما نفول السيارة من محطة رحاب الفلوجة طبقنا يم كيان محطم الرقم القياسي. السلام عليكم. شلونك حبيبي؟ المنيو بلا زحمة؟ عاشت ايدك. طبعا كيان حاصلين على كتاب غينيس للارقام القياسية بالموهيتو حول العالم، اكثر مكان يبيع موهيتو بالعالم هو كيان. فاول شيء خلينا نجربه هو كيان black وكيان احمر وال twin turbo. اقول لك اليوم تعبت هواي انت. اي والله تعبت حيل. وغير قضيتوها نايمين كلكم. منيو منوع بمشروبات ساخنة وبارده وحلب انواعه. كيان اكثر من 370 فرع حول العالم. ايش قد يتاخر الطلب؟ دقيقتين بالضبط. شلونك؟ يا بش حياكم. الصورة صورة. اي تدلل. ام علي بالمكسرات، موهيتو كيان، نبديها بالاشهر عندهم كيان black. طيب والله. مو اطيب من الاحمر. ام علي بالمكسرات. البنزين خانه راح تعزل واحنا متين ويا كيان. الفوتشيني الشوكولاته وهذا ال mix الرائع. هاي يا ولد. وختامها كان بال hot Spanish من كيان. وهسه اجى وقت تفويلتنا. اهل الفلوجه يم كيان راح تجربون المشروبات الساخنة والبارده والحلا، اكيد راح يعجبكم والف عافية. اليوم كنا بالفلوجه، شارع الثرثار، محطة رحاب الفلوجه يم كيان.